دعت الصين الجيش الأمريكي إلى الكف عن استعراض عضلاته في بحر الصين الجنوبي وتفادي إضافة مزيد من الغموض بشأن تايوان في تأكيد للتوترات بين أكبر اقتصادين في العالم. جاء ذلك خلال محادثات دفاعية في العاصمة التايلاندية بانكوك حضرها وزير الدفاع الصيني وي فانغها ونظيره الأمريكي مارك إسبر. ولم ترد الولايات المتحدة، لكنها اتهمت الصين بإضفاء الطابع العسكري على بحر الصين الجنوبي. وقالت وزارة الدفاع الصينية إن بكين لن تتغاضى عن أي وقائع تتعلق باستقلال تايوان، وحثت الولايات المتحدة على التعامل بشكل ملائم مع هذه القضية. وقالت وزارة الدفاع بتايوان إن حاملة طائرات صينية عبرت مضيق تايوان يوم الأحد وراقبتها سفن أمريكية ويابانية. وقالت البحرية الصينية إن حاملة الطائرات تشارك في أبحاث علمية وإن عبورها لم يكن موجها لأي هدف. ولم تستبعد الصين مطلقاً استخدام القوة لإعادة تايوان التي تعتبرها إقليماً منشقاً.